السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة اللارافيل 8. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش افيشينا اليوزر نيم. في هذا الجزء هذا غادي نزيدو نافونسيو. فإلا مثلا جينا لهنايا دابا خصنا هنا في هاد الابديتس داك لي ليان ديال الموديفيكاسيون ولا سوبريسيون فما ما يتافيشاو الا كان هاد اليوزر هو مول هاد البوست هذا. عاد ممكن انه يموديفي او لا يسوبريمي. فغادي نمشيو دابا لداك شو هادي، وهنايا غادي نتيستيو فين هما داك لي ليان هادو الفورم. فغادي نسليكسيوني هاد لابارتي هادي وغادي نتيستي. غنقول اف غنريكوبيريو اليوزر اللي مكونيكتي يوزر بالاي دي ديالو، وغادي نتيستيو غنقولو الا كان الاي دي ديالو كيساوي لنا البوست يوزر اي دي. عاد نافيشيو هداكشي، عاد نافيشيو داك لي ليان ديال الموديفيكاسيون. فإلا جينا دابا وزدنا هاد لي ليان هادو ديالنا هنايا غادي نحاولو نكهزو واحد شوية هنا. فإلا جينا ودرنا اكتواليزي فإلا بان لكم الصوت بدا كيعيا بانني راني انا بديت كنعيا، حيت راه مشيت 8 لا ماشي 9 جلست من 9 وانا كنهضر. دابا راه الوحدة والله الا 4 السوايع دابا ربي بانه راني صافي الباتري بدا الرشارج شويه بدات كتنقص. فإلا لاحظتي هنايا البوست اللي ماشي ديالي ما فيهش كيسميتو ما كاينش لي ليان الموديفيكاسيون. فإلا مشينا دابا للبروفيل وإلا بغينا نافيشيو داك لي بوست ديال اليوزر نقدروا نافيشيوهم، غير هو خصنا باش نزيدو الطابل خصنا نخدمو بالتيلوين سي اس اس باش نزيدو لي طابل. هنايا في البروفيل نشوفو شي بلاصه هنايا فين نزيدو له لي بوست ديالو ولا لا ولا ما عرفتش واش نزيدوهم في البروفيل ولا نديرو لهم نديروهم في شي باج بوحده. فشنو بان لكم الاخوان؟ ولا نزيدوهم هنايا، نزيدوهم من تحت هاد نزيدوهم هما الاولى هنايا، عاد يكون من تحتهم هاد ليماج. فيلا راه نزيدوهم هما الاولى. شوفوا داك بروفيل فين هي، ولا شو ماشي بروفيل، شو اللي كاينه في بروفيل هنا. كاين هنا البروفيل، من بعد منه كاين هاد ليماج ياك. فهنا غادي نشوفو، فكاين هنا غادي نزيدو. هاهي انا راني مشيت للسيت ديال تايلويند سي اس اس. فغادي تكوبي قلب غير على لا طابله ولا سير غير لهاد لو ليان tailwind css.com docs table layout، وغادي تكوبي هاد لا طابله هادي من هنا تهزها وتجيبها وتحطها عندك هنايا. وغادي نجيو نكحزو واحد شويه هاد التيبل هنا. فهنايا غادي يكون عندنا التايتل ولا التيتر، هنايا description ولا البادي ولا description، وهنايا غادي نخليو داك الاكشنز موديفي ولا سوبريمي. وهنايا لتحت هنا خصنا عاوتاني نريكوبيريو لي بوست ديال هاد اليوزر هذا. بوست ديال اليوزر خصنا نشوفو كيفاش نديرو نريكوبيريوهم. فعندي بعدا بلاتي نحيدو هاد الطائر هذا، نخليو غير طائر واحد، غير ليني وحده، حيت غير وحده اللي غادي نحتاجو. حيدو هادو اللي بقاو هنايا. وغادي نجي هنايا فغادي نضطرو اننا نخدمو بالبليد. فغادي نديرو for each فنضطرو نخدمو بالموديل داخل البليد. فغادي نقولو لا
ماشي بالموديل داخل البليد، راه ديجا عندنا لا رولاسيون، لا رولاسيون في اليوزر، نسيت انا بيننا راه عندنا لا رولاسيون، فهي فبهاد لا رولاسيون غادي نريكوبيريو لي بوست ديال هاد اليوزر هذا بهاد لا رولاسيون هادي. فغادي نديرو اليوزر اللي مكونيكتي اللي هو اوت يوزر، وهنا غادي نريكوبيريو بوستس اللي هي هاد الفونكسيون هادي هي. وهنا غادي نديرو as post وداخل من هادي من هاد هادي غادي نديرو post title، وهنايا post body. إلا بغيتي دير داك str limit باش ما تافيشاش البادي كامل، ممكن تخدم بها دير str دو بوان limits هادي، ومثلا افيشيو غير 50 كاركتر. وهادو غادي يكونوا لي ليان ديال الموديفيكاسيون لا سوبريسيون. فإلا جينا دابا لهنا ودرنا اكتواليزي، فنعينو نشوفو شنو غادي يعطينا. فهو همبرغر ديسكريبشن، وهنا ابديت يور هادي ديال هادي. المهم البوست كاين بوست واحد هو اللي فيه، ولا كاين جوج واقيلا ماشي غير بوست واحد، كاين جوج بلاتي. انا راني خصني نديرها داخل هاد انا كنقول انا علاش مال هادوك داخل فور اتش، والله العظيم تما انا كنقول كيفاش مال هادي. غنعاودو نديرو اكتواليزي، فخصو يافيشي لنا جوج ديال لي جوج ديال كاين الاول وكاين الثاني، ولكن التيبل شفتها ماشي هي نفس التيبل اللي دايرينه هنايا، لا انا كيجيب لي الله ولا كيفاش. كاستمايزين هادشي اللي دايرين هما هنايا ما خدامش، تيبل اوتو هادشي واخا ماشي مشكل. دابا الطابل ديالنا هي هادي، شوفو غير شنو دايرين هما هنايا. ولا عرفتي شنو غادي دير؟ غادي نريكوبيريو حتى حنايا هاد غنشوفو نريكوبيريو داك لي كارد اللي خدامين بيهم، مثلا هاد نرجعو الفوق. ودي يا خويا علاش قلبتي كنتي خليتينا بوتستراب، كنا هانيين من هاد الصداع. علاش اخويا علاش امول الشي علاش قلبتي؟ فين قلنا عندنا في كيسميتو في الاكشنز فورتيفاي هادو داك الاكشنز. شتا حنا بدينا كنتلفو كاع صافي. الباتري بدا كيعيا والله سيدي، الباتري بدا كيعيا. فهنا في الفيوز دائما في الفيوز، فعندنا هنا في البروفيل هو هاد ابديت بروفيل، فغنشوف نريكوبيريو غير عندنا هنا. ولا بلاتي سمحولي قلبوا هنايا على الكارد شوفوا شي كاينش هنا كارد. صافي بقينا هنا وصافي غادي نبقاو كنضيعوا الوقت. فغادي ندير بوز نقلب على الكارد ونوت. فلقيت واحد التيبل هنايا داخل هاد فغادي نمشي لهاد اليو ار ال اللي هو tailwind components.com component table results، غتلقى هاد الطابلة هادي. فغادي تمشي فغادي يعطيوها لك في الاول بحال هكدا، هادي هي الطابل. فإلا بغيتي تشوف السورس كود غادي تجي لهنا شو كود، وغادي تلقى هنا السورس كود. فغادي تكوبي هادشي كامل اللي عندك، غتجيبو تكوليه في بلاصة داك الطابل اللي عندنا. فانا حيدت شي حاجة وخليت شي حاجة. بالنسبة للهيدر فخليتو كما هو، بدلت غير داكشي اللي مكتوب تمايا. لا شفنا هنا هاد الراس والواي، فانا بدلتهم ودرت بلاصتهم تيتر ديسكريبشن. كنظن بقى غير العنوان اللي ما بدلتوش هو هذا، اللي هو مثلا هنايا ميز ارتيكل. ولتحت هنايا في البادي غادي دير داك فور each odd user post as post
وتخلي ليني وحده طائر وحده، وكل تيت دي غادي تخلي فيها داك الكلاس اللي راه ديجا هي غادي تلقى في تيت دي غتلقى فيها الكلاس ديالها، بلاصه في وسط منها غادي مشكل انت هاد السوري كتحرك بوحدها، ولا انا راني ملي كنكون كنهضر كنتحرك بدون شعور. هنايا وداخل من كل تيت دي غادي دير التايتل البادي داكشي اللي كنا دايرين من قبل، وهنا غادي يكونوا عندنا لي ليان ديالنا اللي نقدروا نريكوبيريوهم من الهوم بوان بليد بوان بي اش بي. الى جينا ماشي من الهوم، فين عندنا في شو بوان بليد بوان بي اش بي، هادو غادي نريكوبيريوهم نكوبيهم ونجيبهم ونكوليهم هنايا. غير هو هنايا خصني نصغر البوطون، يعني هنايا خصنا نصغرو لي بوطون، فعندنا هاد البوست كدا كداشي في كدا كداشي، وهنايا البوطون موديفي. هاد الكلاس هادي غادي نعطيوها كلاس بي تي ان اس ام، زعما بوطون سمول بوطون صغيرة، ونفس الشي هنايا في هاد البوطون الثانية نعطيوها هادي بي تي ان اس ام. فنشوف الى درنا دابا اكتواليزي نشوفو شنو غادي يعطينا. بو والي فين خدام بلي كلاس في التايل ويند، الله يعفو علينا هادي. هاد لي كلاس هادو ماشي ما خدامينش هنايا. حنا غادي شوفو هنا لي كومبوننتس، بلاتي نشوفو شي بوطون، نشوفو واش كاين باتنز، غالبا راه يكونوا باتنز، فهما باتنز. فعندنا هنايا بحال تقول لي بوطون، فهما كاينين هاد البوطون هادو. شوفو نديرو بحال هاد البوطون هادي، نديرو هاديك البوطون هادي. كاين هما كلهم كليك هير، ما بينش كاع شكون اللي واخا ماشي مشكل. غادي نهزو نهزو شي وحده فيهم وصافي نزيدوها عندنا تما كيما خرجت هي هذيك. فهاد كي سميتو البوطون هادي، فهنايا الا شفتي الهوفر بيجي بلو 600، فغنعطيوها بيجي نبدلو بلو نعطيوها بيجي ريد احمر. فهو التيلويند راه ساهل، خصك غير تكون فهمتي كتفهم في السي اس اس مزيان. غي انا في الحقيقه ما عنديش الخاطر وصافي، ما هو راه ساهل ماشي شي حاجه. هنايا غدير ريد، وهذيك البوطون الاخرى فين هي البوطون ديال الموديفيكاسيون، فهو كما قلت لك راه ساهل. ربما ما عرفتش كنت باغي ندير فيه واحد الدوره ومن بعد رجعت درت بناقص، حتى بديت فيها ورجعت حبستها، ما عنديش انا الخاطر للسي اس اس بزاف. الا بغيتي تخدم به الا بغيتي شوف الا لقيتي شي دوره في الاخر وشوفها، راه هي فريمورك واعره، ماشي واعره زعما صعيبه، واعره زعما فيها ما يتخدم. خصك الا كان عندك الخاطر للديزاين، فانا شنو انا كيعجبني نجيب طومبليت واجده ناضيه ونخدم بها بلا ما نبقى كنحمق راسي، ولا نخدم بوت ستراب سهلوا على راسنا المأموريه. فإلا جينا دابا لهنا ودرنا اكتواليزي، وحنا في هذا البروجي المهم جمعنا ما بين بوت ستراب وما بين التايل ويند. فإلا شفتي هنايا جاونا هكذا، ولأن البوطون عندنا كبارين، فإلا عندنا لي بوطون كبارين، فربما نعطيوه هاد البوطون هذا نعطيوه حتى هما عندهم كنظن مارجين، كنظن عندهم مارجين حتى هما الطوب وبوتم نعطيوه 2، كنظن حتى هما عندهم نفس الشيء بحال بوت ستراب. لا ما خدمتش، واخا حتى تخدم هاد البادين كبير بزاف. فين هو داك البادين؟ فهاد البادين هو دايرين بادين غادي نحيدو هاد البادين كبير بزاف،
نحيدو البادين ونحيدو البادين حتى لهادي بجوج بيهم، بادين اكس بادين ايكغيك فيلا درنا اكتواليزي. فدابا هما صغارو ولكني البادين ضروري ما خصنا نزيد نعاود نردوه، صافي غير هنا نديرو غير واحد بركة، واحد بادين اكس و بادين ايكغيك، وهنا نفس الشي تا هو نديرو بي اكس واحد بي ايكغيك واحد، فبحال اللي قلبناها دابا السي اس اس. المهم ديسكريبشن تايتل هادو لي بوست ديالي هاهما فيهم ديسك تايتل فيهم هادي، وعندي هنا هاد لي بوطون الا كليكيت على موديفي راه غادي يديني نموديفي هاد البوست، كليكيت على سوبريمي راه غنسوبريمي ها هو موديفي. فكنظن هادشي اللي كاين. ابتداء من الجزء الجاي غادي نشوفو شي لعيبات اللي ما شفناهمش باش نفينيو مع هاد الدورة هادي، فغادي نشوف شي حوايج هنا اللي ما درناهمش اللي ما هضرناش عليهم، وغادي نحاول انني نوريهم لك وفي الجزء باش نساليو، حيت كنظن راه شفنا كلشي، شفنا لوجين لوجاوت اجوتي موديفي سوبريمي، شفنا كلشي تقريبا، شفنا لي رولاسيون. فغادي نشوف، غادي ندير واحد البحث خفيف ونشوف شنو اللي ما شفناش، وغادي نقيدهم عندي داكشي اللي ما شفناهش وغادي نزيدوه وحده بوحده، فنشوفو في الجزء القادم.